السلام عليكم. درنا في الخدمة من الحاجات الإيجابيات الصراحة تاع هنا الجو هنا في كيباك، كندا en général. في الخدمة درنا une journée تاع bien-être. Le comité scolaire، le comité social ديالنا و bien sûr كامل les collègues تفاهموا باش ناكلو healthy اليوم، santé، juste les légumes، juste صوالح vraiment مفيدين للصحة. كيما على بالكم ال rythme تاع واحد موظف ولا خدام يجري، ما ياكلش toujours santé، parfois يشري من برا. قررنا نديرو هذه المبادرة الجميلة. انا عجبني الحال خلاص parce que من المرضى اللي مرضتها raisonnit هكا، بديت ادرك باللي vraiment لازم نتهلاو في صحتنا وناكلو bien. مشكلتي كانت الماكله، même pas ما كانتش تجيني الرغبة في الاكل. après اللي كلينا santé جينا لعبنا العاب، درنا des mouvements. ما نقدرش نصور bien sûr كلشي. درنا des mouvements، حركات يساعدونا باش نحركوا le corps، واحد les exercices بزاف هاي ومن بعد Les papier, chaque personne, il doit me dire qu'est-ce qu'il pense. Ok. وهذا ال jeu كل واحد يخير question وال groupe يجاوب. Alors, De c'est toute qui؟ l'équipe. من les questions par exemple شكون يجيري groupe bien، شكون يهضر en public مليح، شكون اللي عنده des idées nouvelles créatives، شكون le plus calme. عجبني الحال parce que vraiment كنا نضحكوا ونجاوبوا، ويعني vraiment درنا حس كبير ونسينا الجو تاع الخدمة. عجبتني l'idée وعجبتني المبادرة تاع bien-être pour les employés، الخدامة، باش نساو شوية la routine ولا. Après جابونا formatrice باش ديرنا qi gong، voilà نطقتها مليح، mais التامل اللي تخليك تركز على ال corps تاعك. المهم نسينا جو الخدمة.